السلام عليكم. مستعجلة وعايزة تعملي أكلة سهلة وسريعة جدا؟ تعالي نعمل مع بعض الكفتة الجميلة دي بمكونات اقتصادية وهتعمل معاكي كمية. تعالوا نشوفوا الطريقة ونقول بسم الله. أول حاجة هجيب نص كيلو لحمة مفرومة ويكون فيها نسبة دهون شوية، عليها بصلتين مفرومين ناعم، وعليها كمان فلفل أحمر مفروم ناعم، وهصفي الاتنين دول كويس جدا في حاجة خارجية عشان أنا عايزة المية بتاعتهم. هنزل عليهم بالتوابل، ملح وفلفل أسود وبابريكا وبهارات كفتة. بيضة، نص كوباية من البقسماط، ممكن تزيد عن كده حسب احتياج الكفتة. وهتشوفيها كمان انتي بعد العجن. بخلطها حلو جدا وبعجنها كويس جدا لحد ما تبقى بالشكل ده، واحطها في التلاجة لمدة نص ساعة قبل ما اشتغل فيها. بعد نص ساعة هجيب الصينية اللي هشتغل فيها ومية البصل مع الفلفل زي ما انتوا شايفين، حطيت عليها ملح وفلفل اسود وشوية زيت، وبدأت ادهن بيها الصينية اللي هشتغل فيها. بعد كده هبدأ أرص زي ما احنا شايفين أسياخ الكفتة. أنا جبت هنا عصايتين شيش طاووق بيبقوا جنب بعض كده، وببدأ أشكل عليهم الكفتة زي ما احنا شايفين. بعملها كده وبططها شوية وأعمل لها تشكيل. حابة تعملي صوابع عادية جدا من غير أسياخ ممكن قوي، زي ما انت حابة. بجيب بقى مية البصل والفلفل اللي عليهم ملح وفلفل أسود وزيت، بدهن كده الكفتة بالراحة كده من على الوش. انا بقى حشوي جنبها فلفل وطماطم بيبقوا حلوين قوي في الشوي جنب الكفتة. ممكن تحطي شطة، توم، الحاجات دي بتبقى جميلة جدا وبيبقى طعمها روعة. طبعا هكون مجهزة الفرن درجة حرارة فوق المتوسطة. قبل ما ادخل الكفتة تقريبا بربع ساعة لازم يكون الفرن ساخن. هدخلها على الشبكة في النص وهسيبها تاخد راحتها وسواها. هتطلع معاكي كفتة حكاية، طعم مفيش اجمل ولا اروع من كده. عايزة تاكليها بقى مع مكرونة، عايزة تعمليها في عيش، سندوتشات، اللي انتي حباه. اولا هي تتاكل مع اي حاجة. حبايبي جربوا الطريقة السهلة البسيطة دي في عمل كفتة الاسياخ، انا متأكدة جدا انها تعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك واشتراك، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد وبألف هنا.